حطيناهم اول ما اخذ وش قلبناهم من شان الدهون اللي بالجلد تنزل على الفروج ويعطي الفروج طراوه. هي واكثر الاخطاء اللي بتوقع فيها الناس انه بتحط الفروج او الجناحات او الفخاد على جنب واحد لحتى تستوي وبعدين بتقلبها. هيك ما بيستوي من جوا. هيك شوفوا شلون هيك استوى من جوا ومن برا. رح تسالني قديش بياخذ على النار، بقول لك بياخذ 12 دقيقة، بس اهم شيء كل دقيقة تقلب من شان يستوي من برا ومن جوا. سامع الصوت يا ابو جوان؟ يا عيني يا عيني يا عيني، هذا الحكي اللي بيجي منه بالفحص. تتأكد انه الفروج تبعك استوى ولا ما استوى، ببين معك من فوتة الصيخ هيك. شايفوا شلون رايح نيفا؟ كمان نفس الشيء على الفخاد والكستة. شايف شلون لحاله عم يفوت الصيخ؟ بس تبخوش فيه بهالطريقة هي معناتها انه استوى. وهي الكستة والفخذ. ها، بسم الله الرحمن الرحيم. رايحة نيفا عم تشلخ لحالها، بتروح لحركة غدر على الحركة 362. بسم الله. وهي مع الثوم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يمل منها أبدا.